السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم، معاكم كارمن. حبيت أنهي وأختم معاكم سنة 2020 بتقنيات عن العلاقات. طبعا المتابع للقناة عارف ان احنا نشرنا تقنيات كتيرة الفترة اللي فاتت، وحبيت ان انا اديكم هدنة شوية من التقنيات ونرجع نواصل. تقنياتنا النهاردة هي تقنيات خاصة بالعلاقات العاطفية، وهعيد وهكرر التنويه وأقول إنه هذه التقنيات هي تقنيات مساعدة، لا تغني عن إن أنت تشتغل على نفسك عشان تفهم الأفكار والمشاعر والمعتقدات اللي بتحكم علاقاتك، ايه هي الانعكاسات اللي في الداخل عندك وبتظهر في الخارج علشان انت تبدأ تصلح هذه الانعكاسات. لا تعني ممارسة هذه التقنيات ان انت تتحمل علاقة سامة، علاقة مستنزفة لوقت طويل من الزمن. هذه التقنيات ممكن تفيدك في بداية شغلك على نفسك لتعديل العلاقات وتطويرها، لكن اذا انت في علاقة اشتغلت عليها لوقت طويل وهذه العلاقة مفيش منها امل، فلو سمحت ما تطبقش اي تقنيات علشان تعدل هذه العلاقة، وابدأ بشغلك على نفسك انت عشان تتخذ القرارات السليمة تجاه نفسك. تقنياتنا النهاردة هما تقنيتين، والمكونات تقريبا متشابهة، ولكن في تكنيك كده لكل واحدة مختلف عن الآخر. أول تقنية هي تقنية لإزالة الشكوك من العلاقات. إذا أنت في علاقة، هذه العلاقة هي قوية، هي لطيفة، هي متوازنة، ولكن في مرحلة ما كده حسيت ببعض المخاوف، حسيت ببعض الشكوك، فالتقنية دي هتساعدك في إزالة هذه الشكوك. التقنية ببساطة هنحتاج فيها شمعة من اللون الأبيض أو اللون الذهبي، لو مفيش ذهبي فهيبقى اللون الأبيض. أيضا هنحتاج ورق غار سليم، يعني ورقة سليمة مش ورقة مكسورة. أوكي، ببساطة هنجيب الشمعة، هنحطها في طبق صغير أو في حامل الشموع، وهنرتب ورق الغار بشكل دائري حوالين الشمعة. هنعمل حوالي 3 صفوف من ورق الغار، تمام. وبعدين هتبتدي ان انت تركز على هذه الشمعة وتفكر في كل الشكوك والمخاوف والمشاكل اللي انت بتمر بيها في هذه العلاقة. بعد كده هتشعل هذه الشمعة وهتطلب من ربنا سبحانه وتعالى ان هو يمدك بالهدوء والسلام وإزالة كل هذه الشكوك والمخاوف وحل هذه المخاوف. دي ببساطة التقنية الأولى. التقنية التانية أيضا هنستخدم فيها الشموع، وهعيد وكرر وأقول إنه إذا العلاقة أصلا قوية وبتمر بمطب، مش علاقة أصلا طول الوقت بتمر بمشاكل وحاسس فيها بعدم راحة، إذا أنت في علاقة متوازنة ولكن بتمر بتحدي أو مطب أو مشكلة معينة، فطبق هذه التقنية. هنحتاج شمعة بيضة أو حمراء، أوكي. هنحتاج خلة أسنان أو قلم أو أي طرف مدبب علشان هنستخدمه في التقنية دي. هنحتاج أيضا عسل أبيض، وممكن نحتاج لقطرات من زيت الياسمين أو اللافندر وإكليل الجبل. التقنية ببساطة هو إن أنت هتحفر اسمك واسم الشخص أو اسم شريكك العاطفي على الشمعة بخلة الأسنان أو بالطرف المدبب، وبعدين هندهن الشمعة دي بالعسل وبعدين بزيت الياسمين لو توفر. وبعدين هنحط الشمعة في طبق صغير أو في حامل الشموع، وهنحط حواليها اللافندر أو هنحط حواليها إكليل الجبل إذا توفر، وهنحط الشمعة في جهة اليسار بحيث إن الشمعة تكون نوعا ما مقابلة لشكر القلب عندك، تمام. وهتبتدي تردد بعد ما تشعل الشمعة: يا الله، أسألك اللطف والمودة لإصلاح علاقتي، أسألك أن يسود السلام وتنفك جميع الخلافات والمشاكل، أسألك الحب والبركة في هذه العلاقة، أسألك إزالة أي طاقة سلبية عند شريكي تجاه علاقتنا، وأسألك إزالة أي طاقة سلبية عندي تجاه شريكي وتجاه هذه العلاقة، أسألك الحب والتوافق بينا.
وهتركز على هذه الشمعة لمدة 10 دقايق. طبعا في أي تقنية هتكون أنت متواجد في مكان بمفردك، مكان هادئ بدون مقاطعات، ولمدة 10 دقايق هتركز على الشمعة، وبعدين هتغلق هذه الشمعة بحيث أن أنت هتجيب ورقة وتضغط على الشمعة عشان تنطفي، أو لو عندك القرطاس الصغير اللي بيطفوا بيه هذه الشموع يكون أفضل. التقنية دي هتكررها 7 مرات، يعني 7 أيام ورا بعض. حدد وقت محدد وكرر هذه التقنية بنفس الشمعة إن أمكن. لو ما أمكنش فأنت كل يوم هتعمل شمعة جديدة في التقنية التانية. تمام؟ كانت معاكم كارمن، أنو إن شاء الله إن التقنيات دي تفيدكم. أي حد عنده سؤال ممكن يسيب لي سؤاله في الكومنت، أو ممكن يسألني في جروب التليجرام. يومكم مبارك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.